خوتي كيف ما تشوفوا معايا ديستيناسيون كندا، واحد الفرصه ديال عقود عمل في واحد الفوريم اللي هو اونلاين 3 ايام في كندا. ما تضيعوش هاد الفرصه، كيف ما جات في يديا غادي نبارطاجيها معكم. نتمنى لكم التوفيق، ما تضيعوش هاد الفرصه جايز، بليز دون ميس هاد الاوبورتونيتي. راه شي حوايج بعض المرات تيجيو حتى لعند يديكم، ما تضيعوهمش. جود لاك جايز، بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش تعرفوا شنو كاين. اوكي ليتس جو جايز، ليتس جو. السلام عليكم، واش لا فامي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. معكم ياسين ار فلوكس، مغربي في امريكا، فيديو جديد ان شاء الله. كيف ما عرفتوا عليا، اي حاجه تجي في ايديا تنحاول نبارطاجيها معكم. اليوم واحد الاوبورتونيتي اللي ما بغيتش نخليها، بغيت نبارطاجيها مع خوتي المغاربه، واي واحد اللي شاف الفيديو ديالي فمرحبا به. هاد الاوبورتونيتي راها ليك. الناس اللي باغا تسافر، اللي باغا تبدا حياه جديده، تتقلب على خدمه في بلاصه اخرى، فاليوم كاين واحد الاوبورتونيتي في كندا. هاد الفوريم هذا هو فوريم اونلاين اللي مديراه كندا، جا مجموع فيه مجموعه ديال الشركات اللي تقلبوا على الناس باش يخدموا معاهم. هاد الفوريم هذا غادي يكون من 18 نوفمبر حتى ل 20 نوفمبر، يعني 3 ايام. 3 ايام ديال هاد الفوريم اللي غيكون اونلاين. لكن لانسكريبسيون، التسجيل راه بادي من دابا. ان فوا تشوف الفيديو ديالي ما تضيعش الوقت. دخل هبط لتحت الديسكريبشن، غتلقاني حاط لك اللينك ديال هاد الفوريم. دخل ليه، قلب، بحث، عرف شنو كاين. راه الامور كلشي واضحه فيه، ما تضيعش فرصه، تسجل فيه وقاد امور ديالك، ونتمنى لك التوفيق خوتي. الحاجه الوحيده، الشرط الوحيد اللي كاين في هاد الفوريم هذا هو انك خاصك تكون تهضر، يعني تكون فرانكوفون، تهضر بالفرنسيه مزيان، ولا بيلونغ يعني تهضر الفرنسي وتهضر اللونجلي. هادشي علاش اخوتي تنقول لكم ديما الفرصه الا جاتكم باش انك تتعلم اللغه فما تضيعهاش. سير قلب على راسك، تعلم اللغه، حيت راه حنا دابا في 2021 ومقبلين على 2022، فالامور تبدلات، كاين ابواب بزاف تحلات. عاطيه واحد الفرص، واحد الاوبورتونيتي للشباب باش انهم يقلبوا على رؤوسهم في الدول الاخرى، في المغرب، في كندا، في امريكا، في لوروب، في اي بلاصه. مني تجيو النقطه ديال اللغه تلقاو ريوسكم فاشلين، تلقاو ريوسكم ما قادرش انكم تزيدوا لقدام. فما عليكم الناس اللي ما معلماش اللغه، حاولوا انكم ما تضيعوش من هذا المنبر هذا باش ما نطولش عليكم. حاولوا ما تضيعوش فرصه، سيروا قراو اللغه، قراو الفرنسي، قراو لونجلي من الدرجه الاولى. كيف ما قلت لكم، باش اي اوبورتونيتي تجي في يدك ما تضيعهاش. اوكي كيف ما قلت لكم، الشرط الاول هو الشرط ديال اللغه. لانسكريبسيون راه هي مفتوحه حاليا. ان فوا غدير لانسكريبسيون ديالك راه غتوصلك واحد لانفيتاسيون اللي باش يكون في علم ديالكم. راه هذيك المقاعد ولا لي بلاص راه هما محدودين، ليميتي، يعني ما تضيعش فرصه. ما تقولش باقي الوقت، راه الفوريم حتى ل 18 نوفمبر. بالعكس، عمر من دابا، حيت ان فوا غيوصلوا لواحد المونطون اللي محتاجين في الفوريم، يعني في البلايص والمقاعد اللي محتاجين باش يكونوا مواجدين نهار الفوريم، راه غادي يحبسوا. ما تضيعش فرصه ديالك. اوكي كيف ما قلت لكم، لي بلاص راه هما ليميتي. الهدف من الفوريم هو توفير العمل لمجموعه ديال الناس، وكذلك يعني يسهلوا المأموريه لهاد الشركات اللي غيكونوا في هذا الفوريم هذا باش يلقاو الناس اللي كابابل وقادرين على انهم يخدموا معاهم في الشركات ديالهم. ما تضيعوش هاد الفرصه. بالنسبه للدراري والبنات اللي تقراو حاليا في الجامعات، في دي زيكول بريفي ولا دي زيكول لي سوبيريور ولا في اي بلاصه، ولا اللي خدام، ولا اللي عنده تجربه، ولا اللي ما تيقراش وعنده واحد الحرفه ولا عنده واحد الحاجه، ما تضيعش الفرصه. عندك شويه اللغه، تتهضر الفرنسي، تتهضر لونجلي مزيان، دخلوا سجلوا باش تكونوا حتى نتوما نهار الفوريم غتوصلكم واحد لانفيتاسيون، وهذيك الساعه تقاتل على راسك. راه يعني اي حاجه راه ممكن، يعني هذه هي البدايه. ممكن هذا الفيديو راه، حيت والله العظيم راه مني حطيت الفيديو ديال اخر مره على حساب الشركه اللي اول مره فتحت عقود عمل بالنسبه للشوافريه ديال الرموك،
راه والله حتى فرحت بزاف. علاش؟ حيت الناس بزاف شافوا الفيديو، وفي نفس الوقت وصلوني ميساجات بزاف في الانستغرام وتيقولوا لي على انهم راهما صيفطوا، وكاين الناس اللي تقبلوا وكاين الناس اللي ما تقبلوش. يعني ما تضيعش فرصه. انا تنفرح مني غنشوف واحد انني قدرت نعاون واحد الشخص ولا واحد العدد من الناس انهم يبدلوا حياتهم ويبداو واحد العمل، يجيو لامريكا ويبداو حياه جديده. راه ماشي سهله. اوكي، هذا الفيديو هذا نفس الشيء. جاتك المعلومه حتى ليدك، ما تضيعش الفرصه خوتي، ما تضيعوش فرصه خوتي. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم هو ان هذا الفوريم راه هو فور فري، فابور، ما غادي تخلص حتى شي حاجه، ما غادي تضيع حتى شي حاجه. كاينين هاد العقود العمل اللي غيكونوا في هاد الفوريم في جميع الميادين. وحاجه اخرى اللي كاينه جديده في هاد الفوريم هذا هو كاين دومين ديال التدريس. الناس اللي تيقريو، الناس اللي تقريو الفئه الصغيره ديال الدراري الصغار، راهما مطلوبين بزاف في هاد الفوريم. حتى هما الناس اللي تيقريو ولا عندهم اكسبيريونس في التدريس، ما تضيعوش فرصه. فهذه هي الفرصه ديالكم انكم تمشيو تدفعوا في هذا الفوريم هذا، ديروا الانسكريبسيون ديالكم وتوكلوا على الله. ما تعرفوا واش كاين تبداو حياه جديده في واحد الحياه يعني كاينه في كندا، فما تضيعوهاش. اوكي. اوكي، كاينين حتى عقود كما قلت لكم، عقود العمل ديال التدريس. الحاجه اللي زوينه هو انه يعني مني غادي تدخلوا وغادي تشوفوا العقود العمل والشروط اللي كاينين، فهما واضعين واحد الحاجه اللي زوينه، هي يكون فيك شرط واحد من هذيك الشروط، وانك يعني تكون مقبول باش انك دير لانسكريبسيون. يعني ماشي كاين شروط بزاف خاصهم يكونوا مقبولين، غير من بين هذوك الشروط يكون عندك شرط واحد مقبول. فيعني ضروري غيكون واحد الشرط اللي كاين فيكم نتوما. اوكي. حاجه اخرى بالنسبه للسي في، حاولوا انكم توجدوا السي في كنديان. يعني الاخ اللي وصل لي المعلومه كاين في كندا، فقال لي على انه السي في باش تدفع في هذا الفوريم هذا ودير الانسكريبسيون، ديروا واحد السي في اللي هو الفورم كنديان، يعني الطريقه الكنديه. الا دخلتوا اللينك ولا دخلتوا الويب سايت ديال هذا الفوريم هذا، راه مني تيكون شي حاجه مهمه تيكونوا مديرينها بالزرق ولا مسطرين عليها. ان فوا غتكليكي عليها تدخلك المعلومه. يعني مني غادي توصل للسي في غتكليكي عليه غيعطيوك الطريقه والفورم اللي باغين هذا السي في هذا. حتى لما لقيتوش وحلتو، دخلوا لجوجل ديروا السي في على الطريقه الكنديه ولا كنديان ريزيمي ولا كنديان سي في فورم، راه غادي تلقاو بزاف ديال لي سامبل ديال الامثله، وتوكلوا على الله. فهاد التجربه هذه غتكون تجربه زوينه وواعره، ما تضيعوهاش. حتى الا ما سهلش الله في هاد الفرصه هذه غتكون عندكم تجربه، غادي تتعلموا منها بزاف ديال الحوايج. واي فرصه جاتك في يدك ما تضيعهاش. وانا يعني انا من نيتي انايا، يعني فيما تجيني شي فرصه راه تنحاول نبارطاجيها معكم، ما نخليهاش يعني عندي. ونتمنى لكم التوفيق. كما قلت لكم خوتي، كونوا واجدين، كونوا كابابل، كونوا قادرين على انكم تواجهوا وهاد الفرص هادو اللي تجيكم. فكيف ما قلت لكم، ان فوا غادي ديروا لانسكريبسيون ديالكم، غيصيفطوا لكم الفوريم، غيصيفطوا لكم الناس اللي مختصين بالفوريم، غيصيفطوا لكم انفيتاسيون، وغادي يزودوكم بالمجموعه ديال المعلومات كيفاش انكم تحضروا الفوريم معاهم اونلاين، وكيفاش تواصلوا مع الشركات اللي كاينين، وكيفاش تبيعوا ريوسكم. يعني كيفاش انك تقدم راسك للشركه بالسي في ديالك، وهما راه تيشوفوك. مني غيكون هذاك الشيء اونلاين، راه تيشوفوك كيفاش تهضر، كيفاش تتعامل، كيفاش ترياجي، كيفاش تتسول، واش اكتيف ماشي اكتيف، عندك افكار زوينين ما عندكش. هادشي يعني حاولوا تكونوا شويه اكتيف وكرياتيف باش انكم توصلوا الهدف ديالكم، وتوصلوا شنو بغيتوا لهذيك الشركه اللي كاينه فوريم. وفي نفس الوقت يعني انكم تكونوا دافعين على واحد العقد عمل اللي تم القبول ديالو من احدى الشركات. ونتمنى لكم التوفيق، وبقاو معايا دائما فيما تبان اي حاجه فانا غادي نبارطاجيها معكم. نتمنى التوفيق للجميع، والله تنفرح مني تنحاول انني نوصل لكم واحد المعلومه بحال هكا. وكاينين اخوان اللي ما تيضيعوهاش وتيتوفقوا وتيكملوا وتيبداو واحد الحياه اللي جديده. خوتي، ما بقى لي الا نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم، وما تنساوش واحد السبسكرايب، واحد الدعم القناه ديالي باش تزيدوا بيا لقدام، وحتى انايا يكون عندي واحد الدعم باش نزيد نبقى نحط لكم فيديوهات جديده. واحد الجرس حتى هو ديروه
باش يبقى ديما الجديد ديالي يوصلكم. خوتي ما بقى لي الا نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم. يلا السلام عليكم.